من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Yeah, start from the starting of page. ومن الناس من يتخذ من دون من الله يتخذ ومن من الناس يتخذ من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين لا آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب ها إذ يرون العذاب إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب ورأوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم وتقطعت وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين ها اتبعوا وقال الذي فقال الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا قرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض خلا- حلالا طيبا طيبا join it. طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباءهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينئك بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن فمن استر فمن استر فمن فمن اضطر استر فمن اضطر فمن اضطر غير غير باغ ولا آد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك قليلا ما قليلا يأكلون قليلا. في Don't make work on it. Say قليلا قليلا أولئك أولئك. قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم الك- يوم يوم القيامة القيامة ولا يوم يزكيهم القيامة يوم القيامة ولا يزكي ولا ولا ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب مغفرة مين بالمغفرة يا فما فما أصبرهم فما فما أصبرهم على النار ذلك ذلك بأن بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Please bring the fridge over here, please. मैं छोड़ दो उसको क्या कर रही हो यार या this please just have it क्या कर रही हो इस वक्त just say يحيى Yes. yeah just sound there near the door thank you very much لا يس ذلك بأن الله ذلك بأن الله نار लेकर आपने نزل نزل हमारी الكتاب ड्यूटी करने की जरूरत الكتاب بالحق है बोतल وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Recite. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبلة المشرق المشرق والمغرب قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Recite. وآتى المال وآتى المال وآتى المال وآتى المال على حبه على على حبه ذوي القربى على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والمساكين نينوت مساكين وابن السبيل Recite. وابن السبيل والسائلين. Look at the screen, my friend. وابن السبيل والسائلين. وابن السبيل والسائلين Then وفي الرقاب وقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. ट्रॉली नहीं लेकर आए, कुछ भी नहीं लेकर, हाथों में उठा के लेकर आए, हाथों में उठा के लेकर आए। We start from here. चीज तो नहीं। وأقام الصلاة وقام الصلاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا آهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. والصابرين في البأساء في والضراء البأساء وحين البأس listen في البأساء في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Okay, now read Surah Al-Takathur. I don't remember. ألهاكم التكاثر. This one. ألهاكم التكاثر. I don't remember. Surah Al-Zilzal. I don't remember that. Oh, sorry. Surah Al-Humaza. ويل لكل ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في كلا الحطمة لينبذن كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في الحطمة وما ما أدراك
وما أدراك ما الحطمة. ما أدراك ما وما أدراك. وما أدراك ما الحطمة. Then نار الله الموقدة then التي التي تطلع على الأفئدة. طلع. تطلع على الأفئدة. Yeah, then. وتواصوا بالصبر. No, no. You are reading Surah Al-Humaza. Look at the screen and recite it. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا كلا لينبذن. في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. Yeah, memorize. Yes. Okay, read it. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة في أمد ممددة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. Now ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. I don't remember that. Look at the screen and read it. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المكابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ يوم ثم لتسألون not ثم ثم لتسألون أتسألون ثم أتسألون لتسألن ثم لتسألون ألن يومئذ. يومئذ عن النعيم. Read it again. ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المكابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون تعلمون كلا لو تعلمون. كلا لو تعلمون. ماما चार्जिंग किधर है? ऊपर रूम में चले जाओ, वहां पे लगी है, जाओ बेड पे जाके बैठो वहां पे। तोड़ते हुए जाओ, सीढ़ियां तोड़ते हुए जाओ, धड़स धड़स करके तोड़ते हुए जाओ, जो रह गया वो भी तोड़ दो तुम।
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المكابر مقابر bold it. مقابر كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون ثم كلا ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألون ألن يوم لتسألن يومئذ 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 عن النعيم. memorized. No, not memorized. Okay, recite. It will take me some time to memorize it. No problem. Recite Surah Al-Nas. Surah Al-Nas. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Okay, فلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الإخلاص قل هو الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تبت يدا سورة اللهب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Yeah. Now recite. Now recite سورة النصر إذا جاء إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورة الكافرون سورة الكافرون. قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم آبدون ما أعبد ولا أنا آبد ما عبدتم ولا أنتم آبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة الكوثر إنا أعطينا إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة الماعون أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون. سورة قريش لإلاف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة الفيل ألم تر كيف ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. سورة العصر والعصر والعصر إن الإنسان لفي خسر
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Yeah. Now recite dua for having meal. When you start your meal, what you say? بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahi wa ala. The specific بسم dua. الله على بركة الله. When you forget, so what dua will you read? I don't remember that dua. Bismillahi awwalahu. بسم الله أوله وآخره. Yeah, dua after meal. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين آمين. Dua for drinking milk. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. Dua for sleeping. The dua for sleeping. Allahumma. اللهم باسمك أموت وأحيا. Waking up dua. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Dua for sneeze. الحمد لله. And second person, how to reply? Yar. يرحمك الله. Yarhamukallah. يرحمك الله. Yarhamukallah. يرحمك الله. Again, first person reply to the second person. يرحمك الله. Yahdikumullahu. Look at the screen. يهديكم الله ويصلح ويصلح balakum. ما لكم. Yahdikumullahu يهديكم الله ويصلح ويصلح balakum. ما لكم. Okay, dua for leaving home. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا La قوة. hawla wa la quwwata لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. illa billahil aliyyil azim. العظيم. Yeah, dua for entering home. بس dua for entering home. I don't remember. Hello? Yeah. Entering home, Allahumma inni as'aluka khairal mawlaji. This one. وخير المولج وخير المخرج. بسم الله فلجنا وبسم الله خرجنا Wa ala Allahi. وعلى الله ربنا توكلنا. Dua for entering masjid. Allahumma aftah li. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. And leaving masjid. Leaving, you didn't tell me, we didn't do that one. Okay, dua for entering washroom. Allahumma inni اللهم a'udhu bika. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. And leaving washroom. الحمد لله الذي الحمد Adhaba أذهب أن الأذى وآفاني. anni al-adha. أني الأذى وآفاني. Anything else? That's all. Okay, then take care. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bye, take care. Bye, take care.